ولمزيد من التفاصيل ينضم إلينا عبر الهاتف مباشرة عضو مجلس الأمة النائب الدكتور خالد شخير. أهلا بك معنا. حياك الله حياك الله خويا والله. نعم دكتور، تابعتم وأيضا تابع كل الرأي العام الكويتي استجواب وزير الداخلية في جلسة أمس الثلاثاء. ما تقييمك لهذه الجلسة وما شهدته من مناوشات نيابية وألفاظ نابية أحيانا؟ نعم، هو يعني شاهد الكويتيين اليوم ان الاستجواب مقدم من زويهل ما كان في ماده، وهذا الاستجواب كان مقدم لضرب الوحده الوطنيه. يعني اليوم حتى البعض من يؤيد الزويهل، انا اسالهم بالله، لما صعد المنصه قال كلمه لا تتعدى نص دقيقه وقعد. هذا استهتار حتى في اداه الاستجواب. هذا الرجل جاء لضرب الوحده الوطنيه من خلال هذا الاستجواب، ووقفنا عند حده، لان احنا لا نقبل ان يتم التطاول على اهل الكويت باي شكل من الاشكال، ولا يستغل منبر مجلس الامه بالتطاول على اهل الكويت. هذا امر. الامر الثاني، انا اقول حق الشيوخ ان المثل الدارج ان انتم اللي دعمتوا، او بعض الشيوخ في دعمكم للزويهل، والشعب الكويتي اليوم عرفهم، صار الامر واضح، انقلب السحر على الساحر. وهذا استجواب كان واضح، وانا صرحت قبل الاستجواب لو كان في ماده، ومو الزويهل يقدم استجواب ماده علميه او ماده واضحه تدين الوزير، هذا رجل خاوي ما عنده شيء. لو كان في ماده واضحه تدين الوزير ما عندنا مشكله، لكن هذا استجواب لاجندات بين ابناء الاسره، لا زال يستخدمونه كورقه لضرب بعضهم. احنا نعرف، والشعب الكويتي واعي ويعرف من اللي قاعد يحرك الزويهل، نعرف من اعتقاله من الدوله وبدايه علاقته هناك. فلذلك هذه الامور يجب ان يجب ان يكون لسمو رئيس الوزراء دور واضح، مو يصعد اليوم بالمنصه ويترجاه انه يشيل اللوحه، لا، يكون دوره اشد، يوقف يشوف من اللي وراه ويعرفه من اللي وراه. قاعد يضرب الوحده الوطنيه وحتى قاعد يضرب الشيوخ. لذلك احنا اليوم كان يجب ان نوقف عند حده. اذا قضيه انه يعتقد نفسه قاعد نفس قبل في برنامج السرايات وشتم باهل الكويت، لا، احنا ما نتعدى على احد، لكن في المقابل ما نقبل احد يتعدى على كرامات اهل الكويت. نعم. لذلك كان يجب ان نوقف عند حده، وانه ما يتطاول ولا يمس كرامه اي مواطن كويتي. عندك استجواب قدمه، واليوم بين للشعب الكويتي سخافه هذا الشخص لما صعد المنصه وقال لهم انا اسال سؤال واكتفي بهذا الكلام. وين كلامك؟ وين سوف وعري؟ وين سوف وسوف؟ صعد في المنصه وما قدم شيء. حتى الكلام اللي بعد ما تدارك وجاه اللي يسوي له كنترول، هو صار عنده خربطه ترى، وضيع وخربط. في احد النواب جاء سوى له كنترول وقال له هدي وقول كذا وقول كذا وقول كذا، حتى النقاط اللي ذكرها. فرد عليه وزير الداخليه بما فيهم العظيمان اللي سحبت جنسيته. بس هذا ما يفهم القانون، هذا لان من القبائل جاي بيصير النعرات. العظيمان كل الكويت يعرفون موضوعه، سحبت جنسيه وفقا للقانون واعيدت جنسيته وفقا للقانون. اي شخص تثبت عنده الزواجيه، بس هذا ما يفهم القانون. اي شخص تسحب جنسيته للزواجيه الجنسيه ويقيم في الكويت ولا يخرج لمده سنه كامله بحكم القانون ترجع جنسيته، لكن هو ما دارها ولا يعرف ابعادها القانونيه، دارها حتى يضرب الوحده الوطنيه. فلذلك كان دورنا ان نوقفه عند حده. واليوم الشعب الكويتي شاف هذه المسرحيه، ان رجل ما ادري انا كان في وعيه ولا مو في وعيه، لكن كان دورنا كنواب انه يجب ان نوقف اي تطاول منه ومن غيره على اهل الكويت. نعم دكتور، ما هي اجراءاتكم لتشريع قوانين او اجراءات معينه لايقاف او لمنع تكرار مثل هذا التطاول في مواقف لاحقه، خصوصا في وسائل الاعلام او حتى داخل قبه عبد الله السالم؟ هو يفترض ان الرئاسه ومكتب المجلس يقوم بتفعيل اللائحه الداخليه للمجلس، ومنها توجيه انذار الى بدايه من توجيه انذار
للنائب اللي يحاول أن يخرب الجلسات إلى وانتهاء بطرده من القاعة. يجب تفعيل، يعني في بعض النواب يجب تفعيل معهم اللائحة الداخلية. يعني أنا اليوم من دخلنا المجلس الأمة أنا ما كان لي احتكاك ولا كنت أحب أدخل في مهاترات مع أي نائب، والكل يتابعني في الجلسات السابقة، كنت حريص كل الحرص. احنا اليوم جاي نبي تنمية، نبي 28 أولوية اللي تعهدنا امام الشعب الكويتي ان نمشيها. وانا من بدايه الدور العقاد هذا ما تكلمت ولا شديت مع اي نائب ولا احنا جاي نبي المشاكل. لكن اليوم انا صرحت امس قبل الاستجواب وقلت لحضرتك انك انت لا تتعرض لكرامه الناس. يبقى اليوم ان تنغزم عزبته عشان يطق سعود صاحود، وينغزم الشيخ خزلاني عشان يطق احمد الحمود، وينغزم فلان عشان يطق القبائل. لا، مو صحيح. لا، لازم يعرف ان قاعه عبد الله السالم ما هي على كيفه حتى يشتم. ما هي قناه السرايات اللي يطلع واحد يلقن الكلام اللي كان واضح، وانا كلام كنت اقوله واكد عليه ان في كنترول عليه. اليوم لما راح الكنترول توهق الى ان بعد رفع الجلسه جاء الكنترول من احد النواب الموجودين وبدا شوي يركز، لكن حتى التركيز بعد ما تركيز في الكلام، ولكن هو ما كان ما يجمع اصلا يعني، ولا كان عنده ماده يعني بحيث انه تقنع الناس اللي كان من فتره طويله هو صاحب قضيه على قولته. فكان كل الشعب الكويتي منتظر انه يدافع عن قضيته ويبين شنو الخلل. جاء وتكلم بتحكم وسخريه على اهل الكويت ويلمز على القبائل. لا، مو بكيفك ولا نسمح له. اليوم ما سمحنا له ولا راح نسمح له المرة الجاية. يعني شوف، احنا ما ودنا ننزل له، لكن هو لا يستغل هذه النقطة ان احنا ما ننزل له، نرفع انفسنا عن هذا الطرح، لكن ما نخلي بعد بنفس الوقت يستغل هذا الموضوع. لا نرد عليه باسلوبه. اذا قل ادبه راح نرد عليه باسلوبه حتى نوقفه عند حده من التطاول على كرامات اهل الكويت. نعم دكتور، وصلت الفكرة وكان موقفك واضحا في بداية الجلسة. عضو مجلس الأمة النائب الدكتور خالد شخير، شكرا جزيلا لك.